يا اخي انت هو شو اكثر من هيك عم بعزمك، اهلا وسهلا فيك. ميرسي. اهلا وسهلا فيك، بيتنا ونحن مستعدين ندعيكم عليه، تفضلوا. يا اخي ايه انا مع حبيبي، ما انا مش عم بفهم انه ما فهمت ليه ما بدي ادعس، شو هي خوف؟ ما عنده مشكلة، ما عنده مشكلة. تفضل تفضل بول، تفضل تفضل بول، بول عمول معروف، تفضل. ادمو اذا بحب يدعس اهلا وسهلا تفرجي. طب انت قدامك يا اخي اكثر من قدامك، شو هلا بحكي شي غلط؟